ابويا. ها ابوي. اريدك تخطب لي مرة. شنو؟ اريد اعرس. ومنين هاي؟ من هذول الناس. ابشر. رحم الله والديك ابويا. قوم نشوف يا بالباب، قوم. اي ما قام ابو ذويل هذا. قوم وديتك انت. انا ما قام، قام ابو ذويل. شلك قوم انت؟ وديتك انت. ما قوم، ما قوم. والله دخنا وجزعنا منكم، خايف قام ابو ذويل. يلا امشي يلا. انا عن والله دخنا امي لين وحق الله. ياهو. ايه موجود، تفضلوا. غير عن العريس. هي على العريس. تفضلوا تفضلوا. وسهلا، حياهم الله. حياهم الله، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، حياهم الله، اهلا بالهند، اهلا بالعطوة، اهلا وسهلا. ويا جماعة ترى جانا بن ستوتي. يا خليل خلينا نضحك لنا من بكره. مساكم الله بالخير. الله خير، الله خير، الله خير. حياكم الله، حياكم الله، اهلا وسهلا. حياك حياك شباب. يا ابوي. شباب. جاينا بشغله. اسكت اسكت شيخنا، ندري بها، تدللون، احنا بخدمتكم. هاي رحم الله والديك شيخنا. اهلا وسهلا. شو تقول شيخنا؟ ايه بيها. هاي رحم الله والديك، احنا عندنا الولد هاوية. ما طول الولد هاوية وجيتونا بصراحة، راح اقول لكم صراحة، هي شوية وسخة. ابوي شنو وصفه؟ انا شفتها ابويا حلوة. زين. شو من طبيتوا؟ ويا كلها ركبوها ولا واحد. بعد ركبت فوق ذاك. احنا ما شفناه. شفناه احنا؟ لا. احنا جايين خطابه، نريد يدبنا تعبت ونريد يدبتكم. يا خطابه ايبه خطابه الاوشال.